انا مأكد الا جربتوا هاد الساندويتش style burrito غتعملوها في قائمة احسن les sandwichs اللي جربتو. صحي وسهل في التوجاد، والاهم من هادشي هو كيجي يا سلام ما تشبعوش منه. بسم الله. واو، صراحة يا سلام، ضروري خاصكم تجربوه. وعلى بركة الله نبداو. اول حاجة في مقلة غنعمل الزيت، نزيد عليها بصله مقطعه صغيره، نشحرها شي شوية ونزيدو الكفتة، نقليو كلشي مزيان. ومن بعد ما قليناهم نتبلوهم شي شوية د الملاح، الابزار وشوية د العطريه مكسيكيه، نحركو كلشي مزيان. ودابا غنزيد sauce tomate. sauce tomate استعملت هذه من عند اولا، كتعمل غير 2.5 درهم، غتجبروها في كاع les supermarchés وكتجي مزيونه يا سلام. نزيدو ال sauce tomate اللي عندنا، ومن بعد ما زدناها نشحروها مزيان مع ديك الكفتة، وهذه هي اهم مرحلة وجدناها. ودابا من بعد ما تشحرت مزيان نخليوها على جنب. غنحتاجو avocat نقطعوها على جوج، نقطعوها من الداخل بالطريقة هذه باش كتسهل علينا نخرجوا ديك اللب ديالها. ومن بعد ما وجدناها نخليوها على جانب. غنحتاجو خبز الطورطيه، نعملوا الكفتة اللي وجدنا، نزيدو avocat، مطيشه، البصل، شوية من اي صوص كتعجبكم. انا استعملت صوص حارة، شوية fromage mozzarella، نشدوهم بهالطريقة. وفي شي مقلة سخونة ننزلوا les burritos ديالنا باش يتحمروا، نقلبوهم حتى يتحمروا من جميع الاتجاهات بحال هكذا. وهكذا نكونوا وجدنا الذ burritos لذاذين وصحيين كيجيو يا سلام ما تشبعوش منهم. ودابا اللي بغيت نقول لكم هو.